إذا كنت من المتواجدين لأول مرة على صفحات هذه القناة، هذه دعوة يصحبها رجاء للاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات كي تتمتع برؤية الجديد من هذه القناة فور تحميله. ليديا فريتشارد هي سيدة أمريكية من مواليد عام 1973، أم لطفلين وكانت حاملا في طفلها الثالث. كان ذلك في عام 2002 بعد أن انفصلت عن زوجها ووالد أطفالها الثلاث جيمي تاونسند. تقدمت ليديا في ذلك الوقت بطلب للمحكمة من أجل اقتطاع نفقة للأولاد من دخل الزوج بعد انفصالها عنه. وكإجراء روتيني في المحاكم الأمريكية، طلبت المحكمة من ليديا إجراء فحص للحمض النووي لإثبات أن الأولاد هم أبناء جيمي تاونسند فيما ربما لم يكونوا أبناءه. أجرت ليديا الفحص وجلست بانتظار أن يكلمها مكتب الطفل من الشؤون الاجتماعية، ولكن بدل أن يخاطبها مكتب الطفل، فوجئت ليديا بالمباحث الفيدرالية تلقي القبض عليها. كان ذلك نتيجة لأن التحاليل التي أجريت قد أثبتت فعلا أن الأب هو جيمي تاونسند. فماذا جرى إذن؟ كانت المفاجأة حصلت عندما تضمن التقرير إثبات أن الأولاد ليسوا أبناء ليديا، وهنا تبدأ الحكاية. قررت المحكمة تحويل مسار القضية لتصبح محاكمة لليديا بواقعة الاحتيال على المحكمة ومحاولة الحصول على منافع مادية من خلال أطفال ليسوا أطفالها. وقامت المحكمة بعد ذلك بإبطال تقارير الولادة التي تفيد بأن ليديا قد ولدت طفليها السابقين. كان ذلك بعد أن طعن الادعاء العام بصحة تلك التقارير، واتهم ليديا بالرشوة والتزوير والتلاعب بصحة تقارير الولادة. وعلى الفور قامت النيابة العامة بطلب للمحكمة بسلب الأولاد من ليديا وأن ينتزعوا منها لوضعهم في إحدى دور الرعاية الخاصة. هنا ازدادت الأمور تعقيدا على ليديا، وكان لسلب حضانتها لطفليها تأثيرا نفسيا في غاية السوء عليها، خاصة وأنها حامل بطفل ثالث لم يولد بعد. ثم عرضت ليديا بعد ذلك على الطبيب الشرعي الذي أكد أيضا أنه لا يمكن أن تكون ليديا أما لهؤلاء الأطفال ولا بأي حال من الأحوال. ثم تقدم محامي ليديا بطلب لإعادة التحاليل لمرة أخرى، وعادت النتيجة لتؤكد نتيجة التحاليل الأولى ولا اختلاف بينهما. كان ذلك عندما حان موعد ولادة الطفل الثالث، حيث قررت المحكمة أن يحضر عملية الولادة شاهد إثبات تابع للمحكمة حتى تضمن أخذ عينات الدم من الطفل والأم مباشرة عند الولادة. وجاءت المفاجأة عندما صدر تقرير الفحوصات بعد أسبوعين ليؤكد أيضا أن ليديا ليست أما لطفلها الثالث، على الرغم من أن التحاليل الأخيرة قد أثبتت أيضا أن جيمي تاونسند هو أبو أطفاله الثلاث. فما هذا اللغز وما هذه القضية التي حيرت المحكمة لتصبح قضية ليديا بعد ذلك قضية شغلت الرأي العام، بعد أن توسع الطب في البحث عن حل للغز ليديا. ثم عاد المحامي ليطلب إجراء تحاليل للمرة الثالثة والأخيرة. تمت الموافقة على إجراء تحاليل للمرة الثالثة والأخيرة، وأثناء إجراء تحليل الحمض النووي الأخير تحت إشراف الطبيب الشرعي الدكتور جون باتلر، بكى الأطفال بحرقة وحزن عندما انتزعتهم الشرطية بعيدا عن أمهم. تزامن هذا الحدث مع زيارة الطبيب الشرعي النفسي
ستيفن رايخ، وهو محام وطبيب شرعي. لطالما سبب هذا المحامي صداعا للمدعي العام عند استخدامه الطب الشرعي النفسي في عشرات القضايا استطاع من خلالها أن يثبت براءة بريء، أو أن يؤكد على جريمة مجرم، أو أن يثبت كذب شاهد أو تهديد شرطي. فهو محام لا يستطيع أحد أن يأخذ كلامه باستخفاف أو أن يقلل من شأنه. درس رايخ انفعالات الأم والأطفال وصراخهم وهو يراقب بصمت. وبعد انصراف الجميع من المختبر اقترب رايخ من أذن باتلر وهمس في أذنه قائلا: فليذهب الحمض النووي إلى الجحيم. نعم، فليذهب الحمض النووي إلى الجحيم. فمن المستحيل أن يكون هؤلاء الأطفال لأم غير هذه السيدة، قاصدا بذلك ليديا. وعلى الرغم من ثقة باتلر المطلق في نتيجة تحاليله التي يجريها، إلا أن الحروف التي همس بها رايخ في أذنه قد هزت كيانه كله. وأخذ باتلر يفكر طويلا في هذه القصة، كيف حدث ذلك، حتى أنها سيطرت على كل تفكيره، لينهض بعد أسبوع بعد منتصف الليل من فراشه كمن عثر على شيء أدهشه، ليجلس أمام جهاز حاسوبه ليبدأ بعد أن اتصل بالإنترنت بكتابة جملة في خانة البحث ربما لم يتطرق لها أحد من قبل. كانت هذه الجملة: إنسان يحمل حمضين نوويين مختلفين في جسده. وسرعان ما ظهرت نتائج البحث، وكانت المفاجأة: لقد ظهرت أمامه حالة أخرى لسيدة أمريكية تدعى كارين كيجان. اكتشفت أنها تحمل شريطي حمض نووي مختلفين في جسمها، واكتشفت حالتها عندما أرادت أن تجري جراحة لزراعة الكلى. وكشفت التحاليل أن 2 من أولادها الثلاثة من المستحيل أن يكونوا أبناءها في حالة نادرة. حدث ذلك بسبب دمج خلايا مع خلايا توأم لها، أي أنها كانت في رحم أمها مع توأم آخر، اندمجت خلاياها مع خلايا ذلك التوأم عندما كانت مجرد نطفة في رحم أمها. أي أنه بعبارة مبسطة تعتبر كارين كيجان هي توأم لنفسها. وفي تمام الساعة 6 صباحا من نفس اليوم كان الطبيب الشرعي يقدم الأوراق للمدعي العام ويطلب منه بدلا من إجراء تحليل آخر معتاد للحمض النووي لليديا، طلب أن يجري لها تحليل بابينكيولا تيست الذي اخترعه الطبيب اليوناني جورجيوس بابينكيولا. وهذه المرة ظهرت نتيجة التحليل لتثبت بما لا يدع مجالا للشك أن الأولاد ينتمون إلى ليديا وليسوا لأم أخرى، وأنها مجرد حالة كيميرا نادرة لأم تحمل في جسدها شريطين من الحمض النووي في آن واحد، لتعود بعد ذلك حضانة الأطفال إلى ليديا لتفوز بالقضية التي حيرت المحكمة. كانت هذه أغرب قصة إثبات أمومة عرفها العالم، لأن قصص إثبات النسب دائما ما تكون لإثبات الأبوة وليس الأمومة. كان معكم ومحدثكم على الدوام عمر العلاونة من قناة عمر على الطاير. دمتم بخير، وهذا سلام الله عليكم جميعا.